Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers plus en physique et en chimie de la première année d'enseignement secondaire collégial. Donc, aujourd'hui, nous avons la page 18. On va commencer par je retiens concernant les propriétés de l'état gazeux. Donc, déjà, je suis dans l'état gazeux. وقلنا ان l'état gazeux عندها des propriétés. Donc غادي نقراو هذا je retiens نفهموها مزيان. Donc un gaz occupe tout l'espace d'un récipient qui le contient. يعني واحد لو غاز فاش كديرو في واحد الاناء كياخذ ليسباس كله. بينما لو ليكيد دونك هنا خصنا نفرقوا بين لو غاز. مثلا الا خدينا واحد الاناء بحال هكا ونفس الإناء، هذا غيسيبيون هذا درنا فيه لو ليكيد كياخد الشكل نتاع مثلا هذا لنفرض هذا الماء وهنا هواء. دونك هذا الماء هذا هو سائل كياخد الشكل ديال الإناء. دونك il prend la forme ديال لو ريسيبيون كي لو كونتيان، ولكن ما كيشدش ليسباس كله. هاد البلاصه كتبقى فارغه. بالنسبه للو غاز مثلا الهواء كيشد لا فورم ديال الاناء ولكن كيشد لا فورم كلها. دونك هذا هو الفرق بين لو غاز و لو ليكيد. دابا الهواء مال القنينه كلها، بينما هنايا لو ليكيد لا. وبالنسبه لو سوليد راه حنا ديجا شفنا كنا عنده واحد لا فورم بروبر، ما كياخذ لا الشكل ديال الاناء ما ياخذو كله. دونك هنا هادو هما ثلاثه ديال الحالات اللي عندنا. بالنسبه لو ديفيزي، واخا لو ديفيزي بحال لو سوليد، هذا لو سوليد كي ني با ديفيزي كومباكت، بينما لو سوليد ديفيزي بحال السائل. دونك il prend la forme ديال لو ريسيبيون كي لو كونتي. دونك هذه خاصيه. الخاصيه الاخرى on peut diminuer le volume du gaz. On dit qu'il est compressible. وحنا ديجا شفنا في ليكسبيريونس بان فاش استعملنا السرانغ وخدينا ضغطنا على لو بيستون المكبس كان هنا، اون فوا ضغطنا عليه تقدم المكبس حتى لهنا. يعني داك الجزء د الهواء اللي كان في هاد لابارتي هو نفس الجزء د الهواء اللي في هاد لابارتي، وبالتالي هنايا كنقولوا on peut diminuer. c'est-à-dire شنو هي الخاصيه هنا؟ n'a pas un volume propre. ما عندوش واحد لو فوليم كيما بالنسبه مثلا بالنسبه للو سوليد. هاد الكوما هادي هاد لاكوم عندها فوليم ديالها خاص لا يتغير. ديرها فين ما درتي، تكي عليها ولا ما تكيش، ماشي بحال الهواء ضغطنا عليه تغير الحجم ديالو. وبالتالي دونك il n'a pas un volume propre. دونك هادي سي اون بروبريتي. وفي نفس الوقت كنقولوا كومبريسيبل، يعني قابل للانضغاط وما عندوش فوليم بروبر. هذا بالنسبه للخاصيه المواليه. الخاصيه الاخرى اكسبونسيبل. حنا شفنا عاوتاني في السورانغ فاش قدمنا جرينا المكبس كان هنا، دونك كان هنايا في هاد لانستون وجريناه للوراء ينجر كيتجر، وبالتالي داك الهواء اللي كان في هاد لو فوليم اصبح في الفوليم كبير. اذا شنو غنقولوا ايضا؟ il n'a pas de volume. le volume peut être augmenté. دونك هذا هو اللي هنا بغاو يقولوا بان لو فوليم augmente لو فوليم diminue. اذا عندنا جوج ديال الخصائص هنايا، كومبريسيبل حيت لو فوليم diminue و اكسبانسيبل حيت لو فوليم augmente. la propriété suivante un gaz n'a pas de volume propre هي هذه. اذا من خلال هادو بجوج كنخرجوا هاد لا بروبريتي هذه. مني ضغطنا عليه تضغط، ومني جرينا المكبس تجر وكبر الفوليم. هنا صغار الفوليم، هنا كبر الفوليم، ستادير ما عندوش واحد الفوليم بروبر، على عكس لو سوليد ولو ليكيد. لو ان هذا المكبس نعمروه هنا بالماء ونضغطوا عليه ما غاديش يتضغط، ولا بغينا نجروه ما غاديش يتجر. علاش؟ لان ما عندوش هذه الخاصيه ديال اكسبونسيبل كومبريسيبل. وبالتالي لي غاز عندهم ما عندهمش ان فوليم بروبر. بار كونتر لي ليكيد اي لي سوليد عندهم ان فوليم بروبر. دونك بقات لينا لا ديرنيير بروبريتي ان غاز نو بو با اتر سيزي افيك لو دوا افيك لي دوا. دونك ديجا شفنا عاوتاني بالنسبه للسوليد قلنا السوليد بروبر الي سيزي افيك لي دوا. هاد لا غوم الا بغيت نهزها كنهزها.
بينما لو سوليد ديفيزي مثلا شفنا العدس وشفنا الرمل il n'est pas donc il est saisi ولكن partiellement جزئيا. دونك وبالنسبه للليكيد ولو غاز نو سون با سيزي افيك لي دوا. دونك هنايا غادي نديرو خلاصه ديال لي زيتا كاملين اللي درسنا. دونك شكون هما لي زيتا فيزيك اللي درسنا؟ دونك درسنا السوليد، درسنا لو سوليد كوم ايتا فيزيك، ودرسنا لو ليكيد كذلك، ودرسنا لو غاز. هادو هما 3 زيتا اللي درسنا. دونك لا بروميير بروبريتي اللي شفنا لا فورم بروبر، يعني واش عنده شكل خاص. اذا بالنسبه لو سوليد غادي نقسموه عاوتاني ديفيزي نون ديفيزي. ديفيزي دونك كومباكت ديفيزي. الا كان لو سوليد كومباكت اذا عنده واحد لا فورم بروبر، بحال هاد القلم هذا. هاد القلم عنده فورم بروبر لا تتغير لا فورم تاعو، كيما غتشوفوا هاد النهار تشوفوا غدا الى اخره. بينما لو سوليد ديفيزي لا، تقدر تحطو في هاد الاناء غادي يجي في شكل، تحطو في اناء اخر غادي يجي في شكل. اذا il n'a pas une forme propre، ما عندوش واحد الشكل خاص. بالنسبه للليكيد كذلك ما عندوش شكل خاص، السائل ما عندوش شكل خاص. لو غاز كذلك il n'a pas une forme propre. donc هذه la première propriété اللي درسنا. prend la forme du récipient qui le contient، يعني واش كياخذ شكل الإناء الذي يوجد فيه. بالنسبة للكومباكت non il ne prend pas. donc مثلا هذا القلم إلا حطيناه في إناء غادي يبقى هكا، درناه في لاتروسة غادي يبقى هكا، حطيناه في سير طابل غادي يبقى هكا. دونك شنو كنقولوا؟ ما كياخذش الشكل ديال الإناء اللي كاين فيه اللي راه فيه. بينما لو ديفيزي كياخذ. دونك لو ديفيزي بحال الرمل ولا السكر المطحون ولا الملح، اذا الا حطيتيهم في الاناء كياخذوا الشكل ديال الاناء. لو ليكيد كذلك فين ما درتي كبيتي اتاي غادي ياخذ الشكل ديال الكاس اللي كبيتيه فيه، كيفما كان النوع ديال الكاس. ثم لو غاز وي، ولكن لو غاز عنده واحد الاضافه، هو كياخذ الشكل ديال الاناء ولكن il occupe l'espace. هذه هي اللي زايده عليه. دونك il occupe tout l'espace. هذه خاصيه كيتميز بها لو ليكيد لو غازو على لو سوليد. هذا ما كياخذش ليسباس كله ديال الاناء، بينما هذا كياخذ ليسباس كله. هادشي الا درنا جزء، يعني ما نعمروش الكاس بالماء مثلا، الا عمرناه غادي ياخذ الكاس كله. دونك peut-être saisi avec les doigts، واش كيمكن نهزوه باليد؟ دونك لو كومباكت، هنايا لو كومباكت اونتيغمون، الى عقلتو نهار بدينا الحصص قلنا اونتيغمون يعني كليا كيتهز باليد كليا. هاد لاغوم غادي نهزها تهز كلها. بينما لو ديفيزي لو سوليد ديفيزي بحال سنيده ولا الملحه ولا بارسيالمون كنهزو، ولكن كنهزو غير جزء. دونك بارسيالمون جزئيا. بالنسبه لو ليكيد نو، ما كنهزو كاع، واخا تبغي تهز الماء ما يتهزلكش، كيبقى غير بعض القطار شي حاجه كتلصق في اليد وصافي. وبالتالي هذا ما دونك il ne peut pas jamais. كذلك بالنسبه لو غازو non il ne peut pas être saisi avec les doigts. لو فوليوم بروبر، لو فوليوم بروبر واش عنده واحد لو فوليوم خاص. دونك بالنسبه لي سوليد سواء الكومباكت ولا ديفيزي وي، الفوليوم نتاع واحد لو سوليد كيبقى هو لا يتغير الحجم ديالو. الحجم ديالو الا حسبناه بالسنتيمتر كوب مثلا غادي يبقى هو كما. بينما غادي نشوفوا بالنسبه للو غاز لا، لو ليكيد كذلك الى ان فوليوم، الا كان الفوليوم ديالو 25 سنتيمتر كوب غادي يبقى 25 سنتيمتر كوب ديرو في اي اناء. بينما لو غاز لا، لو غاز لان عنده خاصيه لا كومبريسيبيليتي اي ليكسبونسيبيليتي، اذا نو ما عندوش فوليوم خاص. الفوليوم ديالو يتغير على حسب الضغط والتوسع، وسعتيه غيكبر الفوليوم ديالو، ضغطتي عليه غادي يصغر الفوليوم تاعو. دونك وبالتالي هذه خاصيه اخرى ديال كومبريسيبل اكسبونسيبل. قلنا بان لي سوليد نو سون با، لا الاجسام الصلبه لا ما تقدرش تزيد فيها وما تقدرش تنقص، ضغط ولا ما تضغطش. دونك بينما كذلك لي ليكيد.
بينما لي غاز هما اللي عندهم هاد الخاصيه ديال التوسع والانضغاط. ضغطتي عليه كيتضغط. علاش؟ لان كيكونوا فراغات بين الدقائق لداخل، كيكون واحد الفراغ غير كتضغط كيتضغط، غير كتجبد كيتجبد. دونك هذا بالنسبه هذا هو الخاص ديال الدرس كل اللي شفنا وداك الشيء كامل اللي شفنا. دابا غادي نمشيو نجاوبوا على هاد لي كيسيون. دابا هاد لي كيسيون غادي يجيو ساهلين بارابور لهاد الشيء اللي شفنا. choisir la bonne réponse. Le brouillard est de l'eau à l'état. اذا البغويار هو الضباب، هو فاش كيطلع الماء وكيتبخر من البحر كيطلع للسماء، في داك اللحظه كنسميوه بغويار. اذا هذاك لو بغويار واش ليطا نتاعو سوليد ولا ليكيد ولا غازو، دونك سي ان غاز. لو ليكيد الماء السائل. اذا دابا هنا ا اون فورم بروبر، واش السائل عنده فورم بروبر؟ دونك شفنا لا. دونك لو ليكيد il n'a pas une forme propre. n'a pas une forme propre. دونك ما عندوش. اذا هذا جواب صحيح، ما عندوش واحد لا فورم بروبر. لا فورم ديالو تتغير بتغير الاناء، تتغير بتغير البلاصه فين نديرو. est expansible compressible. لا. دونك لي ليكيد نو سون با اكسبانسيبل، لا تتوسع للسوائل ولا تنضغط. اذا هذا الجواب خطا. لا تروازيام كيسيون. لو سوليد الماء الصلب بحال الثلج والجليد ا اون فورم بروبر. نعم، حيت هو سي ان سوليد كيبقى بلا فورم ديالو حتى ينصهر. الا انصهر يبقى داك الساعه تبدلو، غيولي تبدل من حاله لحاله، دان نيطا ان نوتر. هنا غتبدل الخصائص، غتولي خصائص جديده لان غير وجهه. كان هو سوليد واحد الوقيته غيعطينا واحد الوجه اخر نتعاملوا معاه بالليكيد. دابا نتعاملوا معاه بالسوليد. دونك بي n'a pas une forme propre. دونك مادام عنده فورم بروبر غادي تكون خطا. اكسبانسيبل كومبريسيبل لا. دونك الجليد واخا ضغط عليه ولا ما ضغطش غادي يبقى هو في الحجم نتاعو. لا فابور دو بخار الماء ا اون فورم بروبر. لا، حيت سي ان غاز ما عندوش فورم بروبر. n'a pas une forme propre. oui ما عندوش فورم بروبر لان لا فورم ديالو كتغير بتغير المكان اللي متواجد فيه. اكسبانسيبل كومبريسيبل. نعم. دونك هنايا لا فابور دو ايت اكسبانسيبل حيت سي ان غاز. اذا مادام هو سي ان غاز، اذا الا ضغطنا عليه تضغط، وإلا بغينا نوسعوه كنوسعوه. ان غاز ا اون فورم بروبر. دونك الغاز عنده فورم بروبر. لا، ما عندوش فورم بروبر. دونك ان فوليم بروبر، عنده فوليم خاص. واش الغاز عنده فوليم خاص؟ لا، ما عندوش فوليم خاص. علاش؟ لان يتمدد وينضغط ويتقلص. يتمدد ويتقلص الغاز. اوكيب تو لو فوليم كي لوي اوفير. وي. اذا الغاز كياخذ الحجم نتاعو اللي عطيتيه له. عطيتيه قاعه غادي يعمرها بالغاز كلها. لان علاش؟ عنده واحد الخاصيه سميتها الانتشار. الغاز ينتشر. شوفوا غير دابا مثلا فاش كتكون الريحه، شي ريحه مثلا بعثت من المطبخ كتنتشر في الدار كامله. علاش؟ لان هو الغاز كياخذ جميع داك ليسباس اللي متواجد فيه. دونك فوالا، بقاو لينا لا بروشين فوا on va voir les exercices ديال لا باج 19 pour terminer هاد لا leçon concernant l'univers de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial.